अंदर चलिए भाई, यहाँ मत खाने दीजिए, अंदर चलिए। यहाँ मत, कैमरे से एकदम हट जाइए।
आप यहाँ से वहाँ से जाइए ना, यहाँ से जाइए, मना नहीं कर रहे, आप पैसे जाइए, बाहर निकल जा भी नहीं सकते, मना कौन कर रहा है? उधर से पाइप को उस तरफ, आप पाइप उस तरफ पड़वाइए बस। फिर आप लोगों ने रास्ते में खड़े हो गए यार, अपनी जगह बना के गए, कितना बोल रहे हैं आप हम तो रोज देख रहे हैं यहाँ मत खड़े रहिए, वहाँ से आने मत अभी आप काम करिए, हम लोग रास्ते में मिलेंगे। मेरे भाई मिल जाएंगे, आप परेशान मत होइए, अभी मेरे पास आएंगे, मेरे पास हम लोग ये करेंगे, आप अपना नंबर दे दीजिए, हम
Bye.
इधर खड़े हो जाओ पीछे, यहाँ निकल जाइए या सब निकल अंदर आ जाओ। सबर भैया अंदर ले अंदर आगे पीछे Motivate
आप भैया कहाँ इधर खड़े हो? पीछे आइए, पीछे बंधन आवाज में पूरी बाधा होने जा रही है, जिसे जहाँ जगह मिले वो बैठ जाइए। आप लोग खामोशी के साथ बैठ जाइए, आराम से बैठिए। आप लोग खामोशी के साथ जहाँ पर لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إنا رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وصلوا عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضحى الليل إذا سجى ما ودعك والهدى ما قلى والآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك كيف مع اليسرى مع اليسرى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إلا رحمة الله الكريم من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة العالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول النبيين فقال الله كل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد كان عليك سيدنا أحسن قال إلى عليك سيدنا فقد قضى في قضاء إبراهيم في كثير من ومن الدين في شديدة ولفت في معارضه وأصحاب في القديم قضى الدين في الكارثين أخرج في ولايته أبي مصطفى في وجهته موجودا في خطه شريفا في نصبه صلاة أهل قال في معرفته نعين الإسلام والمسلمين بحق ذاته قرب الدين في أحكام قريبة كباره نظام الدين بأمراره نسيرة كفاره كمال الدين بتعظيمه إسرائيل فضاته علاقة بحكمته محفوظة في سيرته أمانة في سيرته حسنا في أفعاله محفظا في أعماله يحيى في أحياء القلوب كريم الله في الحق نظام الإسلام والمسلمين في ملته فخر الملة والدين في صلاته نورا وإسلاما في تصديقه حافظا في كلامه أسلما في إسلامه صمدا في مضاعته مصباحا في مجاهدته محمدا في محامده وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم احفظنا بالخير وتعالى باقنا بالخير بيدك الخير انك على كل شيء قدير. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه سيدنا مولانا محمد واله اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين. لا اله الا الله.